نسولك، واش ما كيديرونجيكش انك خدام انت و100 بحالك على نفس ال produit، كتحطوا نفس ال créatif ودايرين نفس landing page، كتسناو انكم تبيعوا؟ هاد copier coller الا كانت باقا خدامه اليوم عند شي وحدين غير باش تقتلهم غدا، وواخا تبيع 1000 راه ما عندك حتى شي مستقبل لما بنيتيش ال brand ديالك. copier coller تقدر تعاونك باش تتعلم، باش تستافد، باش دير اخطاء، وحتى الا كانوا شي خسائر ما يكونوش كبار. اما باش تقول لي عندي business كندير به الملايين كل شهر ب copier coller، عافاك اخرج من هذا الفيديو. ال clients كيشريو من عندك وكيمشيو، و80% سواء ما غيعجبهمش ال produit، وحتى الا عجبوه بغى يشريه اكيد يقلب عليه بمرخص، وانا وياك عارفين فين نلقاه وبشكل ساهل. وانت كل مرة غادي يلقاك مضارب باش تلقى produit جديد وتعاود تبني كل شيء من ال zéro. راه الناس اللي كيديروا الفارق في التجارة ديالهم ماشي كيتبعوا السوق، بل هما اللي كيصوبوا السوق. ال brand عنده هوية وكيتكلم بلغه واضحه، الزبون كيرجع و la marge كتطلع. اما ال scaling كيكون ساهل من بعد، حيت تقدر تبدا من مدينتك وتبني brand قوية واخا تاخذ لك وقت ومجهود، ولكن مع الوقت عندها امكانية التوسع في دول اخرى. copier coller ما بقاتش خدامه، وهذه لعبه ديال ضرب وهرب، حيت ما غاديش يكون عندك client وفي ويكون عندك ال retour طالع، logistique غادي يمصلك دمك، والربح غيكون الهامش ديالو قليل. بني ماركة ديالك اللي غادي توقف قوية ومتميزه وسط الزحام. خاصك تكون صاحب مشروع ماشي عبد للمبيعات المؤقته.